بعلت بيتك أكلك بعلت بيتك نسخة يا مالتي سبيت دما نبعل بيتها مسب أوي مسدي أجير أي تريون نو انتهي دا نسام بعلت بيتها خوينا نمن تريو نبا أوي ندي أتريو مالتي أبون أديوني حدك بهال كله نبون أديون أي حجز نبون أديون أي دقف فقر أي لقص الله مالت أي كونه جناخه كل زجبرو زبالة مس بعلت بيته كل تجبرو زبالة مس بعل بيته خوينا دا نساتهم سحادة أكاليهم مالتي سلازم انتهي لنا سب أي أبون أديوني حدك مس سبيته دم حدا يوم إذا تزازجن ودت رايوين سب أي تراي دي توهيو أي كونه نتاسبيته ون رس حزبك وبيت أوتي اسمه فتوى نقصني صباغي ملك عخفتي يمه حزبخن بيت أبوخن رسعي وانتبهي لأن الساو سلازي أبونان أدينان حدينا حد أكلكم إنخون أتبقنا كنردا يقبعنا مالتي اتصال ساي اجزيابير نتنسو حادث قبرو سب أيف ليو سالساي بزعب حدار أتبقنا دقاقيمنا خفلتوز قبعنا فتح أي قبعن انتهي مالتي نت أملخ حادث قبرو سب أيف ليو سب أيف ليو كن بالكلنا انتهي مالتي بزعب كال سب ترى يكوننا نحسب نبع الخاصها ونسبيها أملخ حدا مس قبركا نسخة نحد حدك كتفاله ويدما نفتح وتأتون إجزاء أي فقد مالتي بزي ما خدناش زمت فتح كم زي قبع قال إجزاء أرجيسو ينقرن مالتي نابنت انت يزب لنا أبتنبيت ميلكياس معرف كلته فقد 14 تدارينا انت يزب لنا እግዚአብሔር ሓደ አካልዶ እግዚአብሔር ሓደ አካልን ሓደ መንፈስን ዶ አይገበረኩም ምንዩ ስለምንታይ ከነዚ ገበሮ ናይ በሐቅ ህዝብ እግዚአብሔር ዝኾኑ ደቀ ምእንቲ ክትወልዱ ይልዩ እምበኣርስ ገዛእ ርእስኹም ሓሉ ነታ ሰበይቲ ቃል ኪዳኑ ሓደኩ ኣይጥለማ ምፍታሕ እጸልእ እወ ኣብ ልዕሊ ሰበይቲ ኪዳኑ ከም ዝበለ ዓመፅ ንዘምፅእ ሰብ እጸልእ ስለዚ ንበዓልቲ ቃል ኪዳንኩም ከይትጠልምዋ ገዛእ ርእስኹም ሓሉ مفتح اتصلق الله يلو እግዚአብሔር إذا انت يزرئنا عند حرد قالنا نتي سبعين نتسبيتن حدا زجبرهم እግዚአብሔር ምናልባት ተፋቂርና ኢና ተመርዒና ኣብ ከምዚ ተራኺብና ኢና ተመርዒና ክስቶ ዝበሃሉ ኣማጽዩ ለይልና ንሕና ዝኾነ ታሪኽ ክህልወና ይኽእል ሰብኣይ ግና ካብ ሰብ ኮይኑ ይፈልጥ ኣይፈልጥኒ ካብ ዝምድና ኮይኑ ኣይፈልጥኒ ካብ ኣማጽይ ኮይኑ ኣይፈልጥኒ ሰበይቱን ካብ ዝምድና ኮይና ኣይትፈልጥና ካብ ኣማጽይ